ايد. ساعتين عم جرب البس، ساعتين ساعتين. الخزانة كلها نزلت على الارض، ما عرفت شو بدي البس. اخر شي لبست قميص واسع وشورت. خلص خلص، ما تتوقعوا عليكم هالفترة. نسوني كيف بلبس، كيف شكلي، شو لابسة، نسوني. ما تتوقعوا مني شي، ما تتوقعوا، توقعوا كل شي كمان. ما تتوقعوا مني شي، توقعوا كل شي. so please، بدنا نوقف ننتقد، بدنا نتقبل الواقع. كلنا بدنا نتقبل الواقع، انا وانتو، مش بس انا، انا وانتو. So leave me alone. البس شو ما بدي البس، اخترع شو ما بدي اخترع، بس المهم اطلع من البيت وروح على my meetings. تاخرت هلا، انا كان لازم اكون هلا بالاجتماع، بعدنا على الطريق. تخيلوا. مصرة البس كعب، مصرة البس كعب طبعا، بس انه كعب صغير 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 صغير، بس I love it. شو رايكم؟ ملكة البابيونات. طلع اليوم عملت upgrade لل papillon، اكبر اكبر papillon. طلع.